السلام عليكم. في هذه السلسله ديال الفيديوهات غادي نصحح فيها التمارين اللي خديتهم من بزاف ديال النماذج. الفرد الثاني، الدوره الاولى، كونترول نيميرو 2، سيمستر 1. في هذا الفيديو غادي نصحح ليكزيرسيس 1. لي زوتر زيكزيرسيس غادي تلقاو اللين ديالهم في الديسكريبسيون وفي لي كومونتير ديال هذا الفيديو. هاد ليكزيرسيس كما تلاحظوا عليه 5 بوين. بداو بلا بروميير كيستيون اللي عليها 1 بوين. Déterminer les entiers relatifs vérifiant la valeur absolue ديال ناقص جوج x زائد 3 inférieur strictement من 6. إذا المطلوب في السؤال الأول هو نحددو كاع لي زيكس اللي تنتميو لونسومبل دي زونتي رولاتيف، لونسومبل زد. فيريفيون هاد لينيغاليتي ناقص جوج إكس زائد 3 انفيريور ستريكتومون من 6. شفنا في الدرس أن لا فالور أبسولي دو أ انفيريور ستريكتومون R، بحيث A est un nombre réel و R est un nombre réel positif. هاد لينيغاليتي تتعني signifie que A inférieur strictement من R ou supérieur strictement من moins R. وكما تلاحظوا هاد لينيغاليتي راه على هاد الشكل اللي تلعب الدور ديال A هو ناقص جوج إكس زائد 3، واللي تلعب الدور ديال R هو 6. إذن في هاد ليكزيرسيس غادي نستعملو هاد لا بروبوزيسيون. إذن دابا نكتبو لا ريداكسيون دو لا ريبونس. حنا تنقلبو على لي زيكس كي ابارتيان للزد. فيريفيون هاد لينيغاليتي. إذن أول حاجة غادي نبداو بها لا ريداكسيون هي غادي نفيكسيو إكس في لونسومبل زد، سوا إكس ابارتيان لونسومبل زد. on a ونبداو لا ريزوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. لا فالور ابسولي ديال ناقص جوج إكس زائد 3 inférieur strictement 6 signifie que هادشي تعني وغنستعملو هاد لا بروبوزيسيون كما ديجا قلنا اللي تيلعب الدور ديال A هو ناقص جوج إكس زائد 3، واللي تيلعب الدور ديال R هو 6. إذن هادشي تعني أن ناقص جوج إكس زائد 3 inférieur strictement من 6 و supérieur strictement من moins 6. ودابا كما تلاحظوا ما بقاتش عندنا لا فالور ابسولي. دابا الهدف ديالنا هو نلقاو الانكادرومون ديال اكس باش من بعد يسهل علينا نلقاو لي زونتي رولاتيف اللي تيحققوا هاد لينيغاليتي. اذا دابا الهدف ديالنا هو نلقاو الانكادرومون ديال اكس، يعني نلقاو اكس انفيريور ستريكتومون من واحد لو نومبر و سوبيريور ستريكتومون من واحد لو نومبر. اذا نحاولو هنا نخليو غير اكس في الوسط. إذا الهدف ديالنا الأول هو نتخلصو من هاد لو 3 باش ما تبقاش عندي هنا 3. غادي نزيد ناقص 3، لأن 3 زائد ناقص 3 غتعطيني 0، وبالتالي غيبقى لي هنا غير ناقص جوج إكس. وطبعا إلا زدت ناقص 3 هنا خصني نزيدها حتى هنا وهنا. signifie que ناقص 6 زائد ناقص 3 هي ناقص 9. inférieur strictement ناقص جوج إكس زائد 3 زائد ناقص 3. 3 زائد ناقص 3 هي 0. إذا هنا غيبقى لي ناقص جوج إكس inférieur strictement 6 بلس ناقص 3 هي 6 ناقص 3 هي 3. دابا غادي نضرب في المقلوب ديال ناقص جوج
باش ما تبقاش عندي هنا ناقص جوج، تبقى عندي غير إكس. المقلوب ديال ناقص جوج هو واحد على ناقص جوج. واحد على ناقص جوج في ناقص جوج واحد، وواحد في إكس هي إكس. إذا هنا غيبقى ليا غير إكس. إذا سينيفي كو ولكن هنا اتونسيون فاش غنضربو في ناقص واحد على جوج، ناقص واحد على جوج إيتا نومبغ ستريكتومون نيجاتيف. إذا لوغد غادي يتبدل. هنا نديرو ناقص واحد على جوج فوا ناقص جوج إكس، ناقص واحد على جوج في تلاتة نديروها هنا، ناقص واحد على جوج في تلاتة، وناقص واحد على جوج في ناقص تسعود غنديروها هنا، ناقص واحد على جوج في ناقص تسعود. signifie que ناقص واحد على جوج في تلاتة هي ناقص تلاتة على جوج، تلاتة على جوج هي واحد فاصلة خمسة. إذن هاد لو نومبر تيساوي ناقص واحد فاصلة خمسة، ناقص واحد فاصلة خمسة inférieur strictement. ناقص واحد على جوج في ناقص جوج هي واحد، واحد في إكس هي إكس inférieur strictement. ناقص واحد على جوج في ناقص تسعود هي تسعود على جوج، و تسعود على جوج هي 4.5. وما ننساوش حنا راه تنقلبو غير على لي زونتي غولاتيف فيريفيون هاد لينيغاليتي. اذا غادي ناخدو غير لي زونتي غولاتيف لي كبار من ناقص 1.5 قطعا وصغار قطعا من 4.5. نشوفو على لا دغوات غراديي شنو هما هاد لي زونتي غولاتيف لي تيفيريفيو هاد لا دوبل انيغاليتي. ناقص 1.5 كاين هنا، ناقص 1.5 و 4.5 كاين هنا. وكما تلاحظوا لي زونتي غولاتيف اللي بين هاد لي دو نومبر ناقص واحد، زيرو، واحد، جوج، تلاتة و 4. إذن نكملو دابا. signifie que x appartient لهاد لونسومبل ناقص واحد، زيرو، واحد، جوج، تلاتة، 4. إذن لي زونتي غولاتيف فيريفيون هاد لينيغاليتي هما ناقص واحد، زيرو، واحد، جوج، تلاتة et 4. ننتقلو دابا لا كيستيون 2. montrer que هاد لو نومبر est un entier naturel. باش نبين ان هاد لو نومبر est un entier naturel غادي نحسب هاد لو نومبر ونبين انه تيساوي واحد العدد صحيح طبيعي. اذا غادي نستنتج دونك ان هاد لو نومبر appartient ل n. غادي نكتب on a ونبدا نحسب. racine de 6 moins racine de 2 fois 2 racine de 2 fois racine de 3 plus 1 égale. هنا الطريقة العادية اللي غادي يخدموا بها أغلبية ديال التلاميذ هي أنهم غادي يحسبوا هاد لو برودوي أولا. داكشي اللي غادي يخرج لهم هنا غادي يضربوه في هاد لو نومبر ويشوفوا لو ريزولطا شحال تتساوي. لو ريزولطا طبعا غتكون ان اونتي ناتوريل. ولكن الا فكرنا واحد شويه غنلاحظوا واحد الطريقه اسرع واسهل. الا ضربنا غاسين دو 2 في هاد لو نومبر الا حسبنا هاد لو برودوي غاسين دو 2 في غاسين دو 3 هي غاسين دو 6 و غاسين دو 2 فوا 1 هي غاسين دو 2. وكما تلاحظوا هاد لو نومبر هو لو كونجوغي ديال هاد لو نومبر. اذا غادي نستعملو ليدونتيتي روماركابل ا موان بي فوا ا بلس بي وغادي نحسبو غابيدمون هاد لو نومبر.
Alors regardez bien, égal, le 2 غنجيبها لهنا, fois racine de 6 moins racine de 2, fois racine de 2 fois le nombre, racine de 2 fois racine de 3, il y a racine de 6, plus racine de 2 fois 1, il y a racine de 2. Égal 2. وهنا كما تلاحظوا عندنا identité remarquable a moins b fois a plus b اللي هي a au carré racine de 6 au carré ناقص b au carré ناقص racine de 2 au carré égale 2 fois le nombre هو 6 وهذا le nombre هو 2. 6 moins 2 il y a 4 ou 4 fois 2 il y a 8. Et dans le nombre appartient à l'ensemble n. D'où racine de 6 moins racine de 2. 2 racine de 2. Racine de 3 plus 1 appartient à n. Nous allons d'abord la question 3. On considère les deux nombres, le nombre A et le nombre B. La question 3A. Vérifie que A moins B égale racine de 5 moins 1 fois racine de 2 moins 1. باش نمونطريو هاد ليغاليتي نقدروا هنا نخدموا بدو ميثود. الميثود الاولى هي نبداو من A moins B ونبقاو غاديين بديزيغاليتي حتى نوصلوا لهاد لو نومبر, ولا نبداو من هاد لو نومبر ونبقاو غاديين بديزيغاليتي حتى نوصلوا ل A moins B. في لا ميثود الاولى غادي نحتاجو لا فاكتوريزاسيون لاننا غادي نحولوا هاد لا سوم A moins B راه هي A plus moins B. غادي نحولوا هاد لا سوم لهاد لو برودوي. اذا هنا غادي نحتاجو لا فاكتوريزاسيون, وإلا انتقلنا من هنا لهنا غادي نديرو لو ديفلوبمون, حيت غنحولو هاد لو برودوي لهاد لا سوم. وطبعا كما تنعرفو غالبا لا ميثود ديال لو ديفلوبمون تتكون اسهل من لا ميثود ديال لا فاكتوريزاسيون. اذا غادي نخدم بهاد لا ميثود, يعني غادي نبدا من هادي من هاد لو نومبر ونبقى غادي بديزيغاليتي حتى نوصل لهاد لو نومبر. اذا غادي نكتبو اون racine de 5 moins 1 fois racine de 2 moins 1 égale racine de 5 fois racine de 2 racine de 5 fois moins 1 هي moins racine de 5 سالينا دابا مع racine de 5 ندوزو دابا لناقص 1 ناقص 1 fois racine de 2 هي ناقص racine de 2 وناقص 1 في ناقص 1 هي 1 زائد 1 égale racine de 5 fois racine de 2 هي racine de 10 ناقص racine de 5 ناقص racine de 2 زائد 1. طبعا الهدف ديالنا هو نوصلو ل A moins B, وكما تلاحظوا A هي بانت هي racine de 10. غادي نعملو بلو موان باش تبان لينا B égale racine de 10 ناقص racine de 5 زائد racine de 2 ناقص 1, وهذا هو لو نومبر B. إذن هادشي égal A moins B. ننتقلو دابا لا question 3B. On déduire une comparaison entre A et B. باش نلقاو une comparaison entre A et B يكفي نعرفو لو سين ديال لا ديفيرونس A moins B. A moins B déjà حسبناه في la question précédente هي racine de 5 moins 1 fois racine de 2 moins 1. إذن A moins B
est un produit كما تلاحظوا. وباش نعرفوا لو سين ديال هاد لو برودوي يكفي نعرفوا لو سين ديال لي فاكتور ديال هاد لو برودوي، يعني لو سين ديال racine de 5 moins 1 و لو سين ديال racine de 2 moins 1. إذا نقارنو racine de 5 و 1. باش نقارنو دو نومبر بوزيتيف يكفي نقارنو لي كاري ديالهم. لو كاري ديال racine de 5 هو 5 و لو كاري ديال 1 هو 1. عندنا 5 supérieur à 1. Donc, racine de 5 est supérieure à 1. Idem, racine de 5 moins 1 est supérieure à 0. Je fais d'abord racine de 2 moins 1. On racine de 2 ou 1. Le carré de racine de 2 ou 2. Le carré de 1 ou 1. وطبعا 2 راه كبر من 1. إذا racine de 2 راه كبر من 1. إذا racine de 2 moins 1 est supérieur à 0. إذا هذا le nombre il est positif, وهذا le nombre il est positif. إذا هذا le produit il est positif, donc A moins B est positif. إذا نكتبوا دابا la rédaction de la réponse. On a 5 كبار من 1 و 2 كبار من 1. Donc racine de 5 est supérieure à 1 et racine de 2 est supérieure à 1. Donc racine de 5 moins 1 est supérieure à 0. Et racine de 2 moins 1 est supérieur à 0. Donc le produit de l'homme est un nombre positif. Donc racine de 5 moins 1 fois racine de 2 moins 1 est positif. Donc A moins B est positif. Donc A est supérieur à B. ننتقلوا دابا la question 4. Simplifie le nombre B. On a B égale la valeur absolue ديال 1 ناقص racine de 3 زائد la valeur absolue ديال racine 18 moins 4 racine de 2 ناقص racine de 3 ناقص racine de 2. كتذكير على la valeur absolue. La valeur absolue de x تتساوي x si x est positif تتساوي ناقص x إلا كان x نيجاتيف. إذا هنا باش نتخلصو من هاد لي فالور ابسولو خصنا نعرفو لو سين ديال هادشي اللي لداخل. نبداو بواحد ناقص غاسين دو 3. باش نعرف لو سين ديال واحد ناقص غاسين دو 3 غادي نقارن واحد و غاسين دو 3. باش نقارن واحد و غاسين دو 3 بما انهم بوزيتيف غنقارن لي كاري ديالهم. واحد او كاري هو واحد و غاسين دو 3 او كاري هي 3. واحد طبعا راه صغار من 3. إذا واحد راه صغار من غاسين دو 3. إذا واحد ناقص غاسين دو 3 est inférieur à 0. إذا هاد لو نومبر il est négatif. إذا لا فالور أبسولي ديال هاد لو نومبر تتساوي لوبوزي ديال هاد لو نومبر تتساوي موان واحد ناقص غاسين دو 3 بلوس غنقارن دابا غاسين ديال 18 مع 4 غاسين دو 2 جذر 18 4 غاسين دو 2. لو كاري ديال غاسين 18 هو 18 و لو كاري ديال 4 غاسين دو 2 4 غاسين دو 2 au carré égale 4 au carré fois racine de 2 au carré. 4 au carré هي 16 و racine de 2 au carré هي 2. إذا égale 32. إذا لو كاري ديال هاد لو نومبر هو 32. و بيان سور 18 راه صغار من 32. إذا الغاسين ديال 18 راه صغار من 4 غاسين دو 2. إذا غاسين ديال 18 ناقص 4 غاسين دو 2 راه نيجاتيف. إذا هاد لو نومبر إلي نيجاتيف. إذا لا فالور أبسولي ديال هاد لو نومبر تتساوي لوبوزي ديالو. إذا هنا غنحيد هاد لو بلوس غندير موان غاسين ديال 18 موان 4 غاسين دو 2. هنا نقدروا نستعملوا اون اوتر ميثود. نلاحظوا ان غاسين ديال 18
غاسين ديال 18 إيكال غاسين ديال 18 هي 9 دونك إيكال غاسين ديال 9 فوا غاسين دو 2 غاسين دو 9 هو 3 دونك إيكال 3 غاسين دو 2 إذن بلوس غاسين ديال 18 غنعوضها ب3 غاسين دو 2 ناقص 4 غاسين دو 2 ناقص غاسين دو 3 ناقص غاسين دو 2 إيكال ناقص 1 زائد غاسين دو 3 plus la valeur absolue. 3 racine de 2 moins 4 racine de 2, il y a moins racine de 2, moins racine de 3, moins racine de 2, égale ناقص 1. هنا كما تلاحظوا racine de 3 غادي تمشي مع moins racine de 3, la somme ديالهم égale 0, plus la valeur absolue ديال moins racine de 2. Moins racine de 2 est un nombre négatif. إذا la valeur absolue ديالو غتساوي moins racine de 2. Moins fois moins هي plus. Donc la valeur absolue ديال هاد لو نومبر تساوي tout simplement racine de 2. ناقص racine de 2. Donc égale moins 1. هنا racine de 2 moins racine de 2 هي 0. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.